كيفاش اش كديري في بلاصتي؟ سيري بلاصتك. نو سيري بلاصتك، سي ما بلاص. نودي سيري بلاصتك. نودي سيري بلاصتك. هلو صباح الخير عليكم، مرحبا بكم معايا مرة جديده. نتمنى تكونوا بخير عليكم فين ما كنتو وفوق ما كنتو كتشوفوا هذا الفيديو. توجور في الاستعدادات ديال الفواياج ان شاء الله. صافي ما بقى لينا والو. كنت باغا نجلس ونهضر معكم ساعه، الكرسي ديالي خدات وليلي ما مفكاش. يلا فقنا هذا النهار، عندنا بزاف مازال ديال الحوايج ما يداروا. باقي خاصني نشري اون فاليز باسكو مي فاليز مشاو دقدقوا مع الرحيل، رحلت فيهم صراحه و صافي امومو ما احتاجيتهمش، دوكو رحلت فيهم وتهرسوا. المهم ما بقاوش كيصلاحوا. اللي كان مازال عندي فيهم شويه ديال هذا هاك، اللي كان باقي فيهم مازال شي شويه ديال الضو باقي يصلحوا شويه هاكي. منين جيت ضربت لك دابا في بالزي لقيت ما عنديش بالز. البارح مشيت لاكسيون خديت وحده كابين، ما لقيتش عندهم ني لي موين ني لي كبار. خديت وحده بشي 19 شي حاجه. المهم هذيك الكابين غوز، وخديت لها واحد لا سانتور دو سيكوريتي بالكود باسكو كنت شفت شي فيديوهات في تيك توك كوم كوا كاين دي زاجون اللي ملي كيكونوا كيهزوا البالز تيقدروا يديروا واحد لا تكنيك وتيحلوا البالز ويقدروا يهزوا منهم شي حاجه. كنساهم حتى شي واحد، ولكن سي دي شوز كي بوف اريفي في لي زيروبور. سينو هاد النهار قلت لكم خصني نخرج ناخذ اون فاليز. باقي كيلكو زاشا شي حوايج خفاف. سينو باقي لينا يومين ان شاء الله بحول الله. بعد غدا في الليل غادي نشدو الطريق لان عندنا الفول مع 7 دو ماتان جو بونس 7 ولا 9 والله ما عارفه. تيلو داك النهار انا غيزيرفي وصيفط لي بيي في لابوط ميل ديال عبد الرحيم وليت طليت عليهم. عبد الرحيم كيسون اوكيب هو اللي كونفيرما. لي تيست ديال البي سي ار غادي نمشيو نديروهم غدا ان شاء الله. عندنا رونديفو في روان غادي نمشيو نديروه باسكو في مدينتنا ما لقيناش. خدينا انا وعبد الرحيم رونديفو، ولكن في الفيديو فاش هضرنا على هذا الموضوع الفلوق اللي فات لقيت بزاف ديال البنات اللي مصيفطين لي دي كومونتير بخصوص ادم تيقولوا لي فيز اتونسيون على ادم، راه من حيت عنده 10 سنين الفوق خصو يدير حتى هو تيست. اي دوكو عندكم الحق، انا ما كنتش رديت البال. هو ادم دار 10 سنين وطالع في 11 عام، دوكو وي يلفو حتى هو خاصو ان تيست بي سي ار. دونك وي خدينا لو رونديفو حتى هو غادي يدير معنا تيست بي سي ار كوم سا اون اي ترونكيل. جو فو با دو موفيز سوربريز في هذا الفواياج. ما بغاش نوصل فينالمون ما كليتي حتى شي حاجه ياك. Oui, c'est prudent. Prendre mon pain. Va prendre dehors ton pain. يلا مي تي شوسور ما تمشيش بالحفا. دوكو قلت لكم وي جو فو ابسوليومون با دو موفيز سوربريز دو مون كوتي. اللي نقدر نقادو هو هذاك البوا خصني يمشي هو هذاك. شريت دايوغ واحد الميزان ديجيتال حتى هو من اكسيون كي نكود با شير دو تو. واقيلا حتى هو 1 اورو كيلك ولا 2 اورو ماكسيموم. ما عقلتش على لي بري باسكو بقيت غير كنهز، ما رديتش البال مع لي بري. الا لقيتو غادي نكتبو لكم. دونك كوم سا لي باجاج ديالي كاملين نعرف باللي كل ساك شحال فيه. ما بغيتش البنات شي موفيز سوربريز في المطار. دونك البوا يكون مقاد، لي بابي يكونوا مقادين، تيست بي سي ار لينا كاملين وادم، لي باسبور كلشي. البنات عندهم دي باسبور جداد. ادم يلاه جددت له الباسبور. ناس في انستغرام راني كنت قلتها لكم. وحنا لي باسبور ديالنا اون بوينت. واخر حاجه كان خاصنا نقدوها هي اننا نوصلوا للمطار، لان حتى هذه كان عندنا فيها ان بتي بروبليم. ماشي ان بتي بروبليم، ولكن كان خاصها تورغانيزا مزيان لان الفول عندنا في باري وحنايا ساكنين في لا ريجيون ديال روان. دونك الطريق ولو فول الصباح بكري. دونك encore une fois je veux pas de mauvaise surprise. كان خاصني نورغانيزي بلان اي وبلان بي وحتى بلان سي. طوموبيلتنا ولو فوازان وواحد صاحب عبد الرحيم خدام معاه كوم سا الى واحد جهه فيلد وموا لقى واحد جهه اخرى تهز عليا وصافي. دونك فينالمون غادي نمشيو حنا بطوموبيلتنا اي اون فا سارونجي باش نخليو لا فواتور شي كيلكان في باري. دونك فوالا كنعطيكم التفاصيل. سي توت اون اورغانيزاسيون. اول مره غادي نسافر بعائله ديال 5. سي بوكو دورغانيزاسيون بوكو دو كونسونطراسيون اي فوالا. ام اكسايتد. نمشي نصايب قهوه باش نفطر. قلت كنهضر معكم كلهم فطروا وناضوا وبقيت انا مازال كنهضر معكم. نمشي نصايب قهوتي صافي. انا يلاه جبت قهوتي. في هذا الاثناء التحق بنا صباح الخير سي عبد الرحيم. كليتي كرواسون ديالك انت ياك؟ لا ما شربتش غير قهوه كحله على الريق، ما فيها لا سكر لا حتى شي حاجه. فرونشمون ما عرفتش كي كيدير ليها. انا نفطر وكل شيء وي، ومن بعد الا ندير قهوه كحله باش غندير معايا ماشين. نعم غندير معايا ماشين كافيتير. انا
ماشين ديال القهوه اللي ما عادي انا نمشيو لواحد الدار فيها الاجهزه الالكترونيه سون بروبليم كاينه القهوه. راه بابا خدا اون ماشين ديال الاسبريسو من النهار اللي بليتيه. بابا ما كانش كيشرب يمكن القهوه كحله كاع، وي ماشي يمكن ما كانش كيشرب القهوه كحله. منين جا عندنا بلا هذا بالقهوه كحله، منين رجع اول حاجه دارها شرب ماشين اسبريسو. شولي لي فوالا. دونك غادي نفطروا ونتوكلوا على الله وانتم معنا. أدراخيم. So cute. C'est qui Adrachim? C'est papa, voyons. Il est trop beau ton livre, maman. Merci Nanou. S'il te plaît. Quoi? Je veux le gâteau Sied, s'il te plaît. Le gâteau d'anniversaire Djihad? Oui, راه في الثلاجة. d'accord. D'accord, mais أنا اللي خصني نجبدو لك ونقطع لك un morceau. Oui. Par contre, واش كملتي الخدمة ديالك dans le jardin, comme ça tu auras mérité ton morceau de gâteau. Oui. Est-ce que tout le travail est fini dans le jardin? Oui. Est-ce que si je vais vérifier, je vais trouver tout ça nickel? C'est tout nickel dehors? Oui. T'es sûr? C'est sûr? Oui, on a même trouvé un escargot. Ah, Et il avait même mis une baffe de l'escargot. tu trouves ça comment toi? Ben, Burk? ايوا ما تقيسيش. T'as touché? non. D'accord. Et t'as lavé les mains quand t'es rentrée là? Non. Oh. Je vais laver maintenant. دونك البنات المهم هنايا تنجمع الفاليزه ديال الاداء، وبغيت نوريكم لا بتيت فاليز اللي قلت لكم خديت من اكسيون. دونك هي هذه في هذا اللوين عجبني هكا روز. البوا ديالها 2.3 كيلو. بيان سور تتخلي لك ديك 7.7 كيلو باش تعمري الداخل كوم سا تي دون لي 10 اللي تيطلبوا لك في الباجاج كابين. فوالا دونك زوينه عجبتني، فيها الديزاين زوين، لا كولور زوينه، خفيفه، كتدور في جميع الاتجاهات، فاسيل مانيبيولي. خديتها ب 19 وشي حاجه، اون فا اغوندير اون فا دير 20 اورو. لو سيستيم دو سيكوريتي ديالها زوين، هاد السيستيم بالكود كتجبدي السناسل وكتبلوكيهم هنايا من بعد ما كيتحركوش، باسكو دوك لي فيديو اللي شفت سا سيركول فريمون بوكو هاد الايام سور تيك توك ويوتيوب وهادي، تيقول لك زعما فيت اتونسيون لي باجاج ديالكم تيقدروا يخشيو بحال ستيلو ولا شي اداه حاده هنا وتيفرعوا لا فاليز وكيهزوا داكشي اللي بغاو، وابري كيوليو يدوزوا السنسله وكتسد ما كيبانش عليها كاع باللي راها باللي تفرعات باللي تحلات ايتو. ابري هاد لو سيستيم يلي بيان لان اون فوا هادو غادي يتبلوكاو هنايا، من بعد الا فرعوا السنسله ما يقدوش يعاودوا يحركوهم باش يسدوا. اي دونك فوالا سي ديجا با مال. بيان سور جو بارل با د هاد لا فاليز لان هادي غادي يطلع معايا في الطياره، ما محتاجينش كاع هاد الاجراءات، ولكن كنهضر على الاخرى اللي غادي نصيفط في الباجاج سوت. سينون دي سانتور كوم سا انا قلت لكم هذه لقيتها في اكسيون، يا بلان دو كولور اي تو، وكتسد بالكود هكا، تتسديها هكا كتسد هكا، اي ابري تو مي طون كود وكتزيريها مزيان. ابري حتى الا ما عندكش هاد لو سيستيم كوم سا، يعني هادو ما كيتثبتوش، كيمشيو ويجيو وانت درتي غير القفل ديالك، ما يقدوش واخا يفرعوا ما غاديش يقدوا يحلوا الباليزه في حد ذاتها. دونك سا سي تري تري بيان. اي قلت لكم ما تقامش عليا غاليه، واقيلا بشويه قل من اورو ولا شويه اكثر من اورو، مي سا فو لارجومون لو كو. دونك فوالا. وهذه لا فاليز كابين ديال عبد الرحيم، اليد ديالها مستيليه، ماشي بحال لا بلوبار لي تيجيو بحال هكا، حتى هي ال تورن 360 دوغري، كتدور في جميع الاتجاهات، فاسيله مانيبيولي تو. فيها هاد السميطات هنا، مي سا سي دو ستيل ماشي على شي حاجه، هانتوما دايرين غير على هاد الجهه بور دوني ان بو دو كاركتير لا فاليز اي سي تو. وبالنسبه للسيستيم سيكوريتي ديال هادي ها هو فوالا. وهاد لا فاليز اون لا تروفي في ستوكوماني. عبد الرحيم حماق عليها، غير شافها الى فلاشي دسو، لا لا كولور ولا الديزاين عجبوه. بارابور لا كولور كاين غير في هذا اللون هذا، ما لقيناش الوان اخرين، مي سي اون كولور اللي كتجي مع الرجال والعيالات با دو بروبليم. اي بور لو بري هذه خديناها ب 19.90 شي حاجه بحال هكا، بون فا اغوندير ا 20. Et pour la qualité ديالها franchement c'est super intéressant le rapport qualité-prix، لان على باز ستوكوماني الناس اللي تعرفوها تيجيبوا دي مارك دو لوكس وكيديروا لهم دي ستوكاج ا دي بري فريمون كاسي. دونك هذه راه على باز ça devait coûter beaucoup plus cher que ça، mais voilà elle était en déstockage وما كانوش فيها لا لي موين لا الكبار، كانوا فيها غير هادو الصغار ديال الكابين ودايرين لهم ب 20 اورو.
هو عبد الرحيم كان بدا كيجمع فيها حويجات لداخل. بغيت نوريكم دي بيس اللي ولا دي زاكسيسوار اللي جاو معاها من الداخل. لقينا هاد لاكسيسوار هذا الصراحه مازال ما عرفناش لمن غادي نصلحوه. هو لو كادغ ديالو شد انت عبد الرحيم وري لو كادغ ديالو هكا جاي هنايا كاينين حديدات مربعين ومن الداخل سي سوبل وفيه هنا هكا شبيكه وجوج ديال السنيسلات ولكن ما عرفناش زعما المفروض لا ياش حاطينه زعما تليق لشي حاجه باش عجبتني بزاف. شوف دايرين فيها ديال لو لانج سال لانج سال مايو بان دي شوسور encore des chaussures encore في هذيك لا سيباراسيون كلاسيك ولهيه دي بتيت بوش وهنايا سور لو كوتي ثاني اون اوت بوش. دونك زوينين هاد لي زاكسيسوار اللي داروا معاها. غير انا هاد البلان هذا برزتني ما عرفتش لمن يلاق. نتوما البنات الا عندكم شي فكره عرفتوه لمن يصلح قولوا لينا نتوما في نظركم لمن يصلح هذا. شوف عبد الرحيم بدا كيجمع هنايا حويجات اللي بغاهم في لا فاليز ديالو ديال الكابين على بورتي وانا وياه كنجمعوا بدو فاصون كومبليتمون ديفيرونت. انا كيعجبني نحط هكا الحوايج اون فادير هكا هكا طوال يعني كيعجبني نحطهم هكا باش ما يتكمشوش وهو كيعجبو يطويهم بهذه الطريقه هذه. هو قال لك كيجي هكا يلوبتيميز ميو ليسباس وما نعرف. قولوا لي نتوما واش من العشاق ديال الطريقه هكا ديال الحوايج مفتوحين ولا حوايج ملويين بحال هكا. اللي داخل شاد الارض شديت الارض واحد شويه باقي شحال ديال الحوايج كيتسناوني لهيه نستفهم وحسيت براسي حسيت براسي دخت وبقيت كنقول خاصني ندير هذه خاصني ندير هذه خاصني ندير هذه والهضره مابقاتش كتخرج ليا. جيت ترو ستريسي وانا نجلس قلت هدا سا دوفيان ترو ستريس. بابا باي باي رحيم. وي تصايب لينا خويا شي سموتي عبد الرحيم داخل تتشل لان بدينا كنستريسيو. صايب لينا واحد السموتي بشهيوتك وعاد نكملوا. بنات بغيت غير نوريكم باش كنصايبوا لي سموتي مؤخرا. كناخذوا هاد لي ميكس دو فروي كوم سا. هذا سي لو ميكس exotique mélange de 7 fruits. Alors fait l'ananas, papaye, melon jaune, melon vert, kiwi, orange, mangue, noix de coco. C'est tout. Voilà. المهم صباح خضار. راح نديرو هكا شويه ماشي ناتور داكور. سينو ها هما الاخرين. صراحه والله ما بقيت عاقله على الاثمنه مي بون. هذا هو احسن ميلونج ديال السموتي كيعجبني. فيه الفريز لي ميرتي والبنان كيجي فن هذا كيحمقني. انا كنزيد فيه عاد مازال شويه البنان. وكاين هاد لو سموتي ميلونج جون. هاد الميلونج فيه الاناناس باباي اي مونغ. هادو تلقاوهم في الغيون سورجولي ديال ليدل بور با شير اي je vous les valide à 2000%. Normalement هادو ديال البابل تي حيت دابا لي باي سون ريسيكلابل ولكن انا كيعجبني نشرب بهم مي سمودي. On va aller enjoy ça. Naya, tu veux un jus de fruits? Oui. Bien. ليلي قالت لك والو تشرب معايا ما بغاتش تشرب من لاكورد ديالها باغا تشرب معايا بلا باي الكبيره. المشاكل. Tu veux goûter? Tiens, c'est la même chose. On boit tous la même chose. Voilà. كاينش كونتي ماما ما كاينش تشربي شي حاجه بوحدك ولا تاكلي شي حاجه بوحدك ولا شي حاجه. انا ملي كيكونوا عندي دوك السقاطات ديالي خصك نخليهم حتى الليل ناكلهم بالتخمير يا اختي. ما يمكنش تكونوا ما كنديروهاش. ما يمكنش تكون غير انا بوحدي على وجه الارض اللي كندير هاد القضيه. مثلا شي شوكولاطه عزيز عليا حتى الليل بوغ مو ريكومبونسي على الاتعاب ديال لا جورني. حتى الليل حتى كينعسوا عاد كنجبد ولا اون كلاس كو جابريسي سبيسيالمون ولا حتى الليل. ما دابا في النهار عاد
صافي بزاف. شبعتي يلا سيري عندكم الله هي وحده تشدني وحده تطلقني ولا اللي برر احنا قاعدين على قهوه احنا قاعدين على قهوه جي ديسيدي فينالمون انني نخرج انا بوحديتي بلاتي مشاكل ديال ملي كتسوقوا بجوج نفس الطوموبيل. قلت لكم قررت نمشي انا توت سول عوض ما نبقاو محنسرين مع البنات لان سي كومبليكي غير باش نطلعوا ونهبطوا سي كومبليكي. دوكو قلت غادي نهبط انا بوحديتي نمشي نقضي داكشي اللي خصو يتقضى كوم سا نوبتيميز ان بتي بو الوقت وليفور لان انا كنقضي الحوايج برا هو يشد البنات في الدار يوكلهم يدير لهم دي سيست اي اون اساي انه يافونسي بعدا اتليست على الباجاج ديالو هو وصافي. المهم on fait au mieux c'est la première fois قلت لكم اللي نسافروا بune famille de 5 donc c'est toute une organisation mais on va y arriver c'est pas compliqué خص غير ما نستريساوش لان انا كنحاول ما امكن انني نبقى ماشي ستريسي ولكن يا دي مومون اللي كنلقى فيهم راسي ميم عبد الرحيم خاصني ميم عبد الرحيم خصني نبقى راده معاه البال شنو كيدير وتا هو تيبقى يسولني واش هادي هكا واش هادي هكا دونك tu te sens la maman de tout le monde et c'est des fois c'est fatigant. ولقيتونا غير قبيله كنهضروا على المالتي تاسكينغ كنقول له عبد الرحيم حاولت مالتي تاسك ما امكن دير هادي ودير هادي اون باراليل قال لك نو واي الرجال ما تعرفوش يمالتي تاسكي وقال لك انا المهم نشد اون ميسيون نشد حتى نكملها اي جافونس ترونكيلمون. قلت له على مالي انا مالتي تاسكي وندير مع الدراري وندير معاك نتايا وندير مع الحوايج ديالي قال لك باه نتوما لي فام نتوما العيالات هكاك دايرين نتوما كتعرفوا مالتي تاسكي وحنا لا حنا خصنا نشدوا حاجه بحاجه نقادوها عاد نزيدوا لحاجه اخرى. فما عرفتش واش غير دايرها لي سبه ولا فعلا الرجال عندهم هاد القضيه ديال ما كيعرفوش مالتي تاسكي وقولوا لي اختي رجالكم نتوما كيفاش واش مالتي تاسكي ولا لا باسكو انا فرانشمون حمقوني. دونك لا جاريف ان كارفور ما عرفتش واش نكمل تو دروا باش نمشي لكارفور ولا ننزل من هنا باش نمشي لوكلير. جو بونس نمشي لوكلير. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني واش ما جاتنيش صعيبه العيشه برا المدينه ها نتوما كتشوفوا. المهم منين طلعت هضرت معكم هذاك شويه ابين كانت عندي ديك الهبطه هذاك سي ان راكورسي اللي كيعجبني انا نهبط منه كيعجبني داك الخضوريه وداك الدوره بحال هكاك صافي ابين هذيك الهبطه وكنلقى راسي في لافيل هو عندي كلشي ابروكسيميتي الادارات لي ماغازان تو برافو عليكم برافو عليك عمي برافو سي تري بيان فوالا. لان حنا جينا الا كتشوفوا في هاد المرتفع هنايا زيدا مادموزيل فوالا. دونك ça me fait 5 minutes en voiture. Après à pied c'est compliqué لان شفتوا الطريق كيفاش دايره. Il faut absolument avoir une voiture mais vraiment la voiture طق داكشي. ما عرفتوش غتكونوا كتسمعوني مزيان ولا لا. غادي ناخذ هذا الادم كل عام كناخذهم له في الصيف باش هكا مثلا في الطياره منين نكونوا غاديين ولا في شي وقيته ديال الفراغ سا لوكوب وعزيزين عليه الكتوبه وهكا تيكونوا فيه كاع لي ماتيير او ميم طون اتس فان كيديروا لهم دي ريفيزيون بواحد الطريقه اللي هي فان شي شويه باش ما يحسوش بهم بحال لي دوفوار. دونك تيبقاو معلومات فريش في دماغهم و ça les prépare un petit peu et en même temps bah ça les occupe. الحب ديالي
والعشق ديالي لي جيل دوش كوتيج دايرين فيهم هاد الفورما بحال هكا صغيور. Ça c'est excellent pour le voyage ou après la piscine ou la plage وهادي. Après زايدين فيه شويه دايرين لهم 7.90 alors que جيل دوش العادي تيدير ب 2 اورو. وهادو كوميم راه غير صغيورين هانتوما شوفوا راه قد صبعي. دونك بور لو فواياج سي هيبر براتيك. ماتنون انا الحاجه اللي ما عجبتنيش سي كو مون بريفيري سي جوست سويلا. هادو ما عنديش معاهم بزاف مي بون سي ان شوا. عندك لا بتيت تروس ويبقاو لك لي فلاكون اي ابري تو بو ريسيكلي تعمريهم بداكشي اللي بغيتي. غناخذ ايغالمون هاد لي لانجيت بحال هكا سي دي لانجيت بابي بور تواليت اون فيت. هادو سا رومبلاس لي لانجيت اللي تنعرفوا اللي ما نقدروش نلوحوهم في لي تواليت. نديرو معايا في لو ساك اي تو. سا سي هيبر براتيك pour le voyage. C'est pour Naya en fait parce qu'elle est propre maintenant. Ça y est, ما بقاتش كدير لي كوش. المهم هذا الموضوع غادي نهضر لكم فيه ابري ديال لا بروبرتي. انا جو بريفير صراحه الغسيل كنغسلهم ابري شاك تواليت ميها والصابون ديال الطرف ونشفهم مزيان. اي جي جامي دو بروبليم ديريتاسيون ولا طياب ولا شي حاجه. اي سي ميو انهم هكا يولفوا كمسا كيولفوا اون بون هيجين انتيم من الصغر. Mais d'abord مع السفر on n'a pas tout le temps accès le main au savon et tout donc ça c'est hyper pratique. Les petites compotes pour Lily كتحماق على هادو ils sont hyper bons صراحه. دقتهم معاهم غزالين بزاف بزاف. ils sont bio. pour la route غادي ناخذ لهم اوسي هادو الدراري. ناخذ لهم هادو ديال نوتيلا وناخذ لهم لي ميم ديال الفرomage. فرانشمون هاد الحويجات جو بريفير نشريهم هنا في السوبر مارشي ديالي وناخذهم معايا لان ملي نتا تبقاو تحبسوا في لي ستاسيون في الطريق كيكون هادشي كامل 3 4 جوسكا 5 فوا لو بري. علاش دونك ناخذوهم معنا من الاول نشريوهم وما كاينش علاش داك الضياع ديال الفلوس. مازال تابعنا المغرب بجلا ضياع ديال الفلوس. دونك هاد الحويجات بحال هكا ناخذهم بجوج. هذا ب 1.78 وهذا ب 1.78. الا مشيت للستاسيون غادي نلقاهم فاسيلمون ب 3 4 اورو pièces. Donc voilà quoi, non? Des bonbons pour les amis ديال ماما. الوليدات ديالنا ديال الدرب كل مره يجي عندها شي واحد كتبغي تعطي له هكا حليوه الا تسخروا لها الحانوت ايتو. يا M&M's, Mars, Bounty, Maltesers, Twix. يا بلان بون شوز. غادي ناخذ هادو. وخديت مالتيزرز ما عرفتش واش كاينين هكا في المغرب ولا لا. وخديت هاد الكريم لوتوس ولكن هذه الكرانشي جو سي كو كاينه بيان سور في المغرب اي تو مي بون. راوند 2 ديال التقضيه يلاه تسالى. كان باقي ليا غير البارا فارماسي يلاه رجعت منها دابا. كان خاصني مازال دو دافالغون دونك خديت جوج ديال لي بواط. جي في مون ستوك ديال السكاتات باسكو مشكل عندنا في السكاتات ساليه ما كانتش مولفاهم ومؤخرا ولفاتهم دونك الا دو مال. هي دابا ما بغيناش نعطيوها لها ال بوس اون كريز بشي شكل. ونايا كنحاولوا نحيدوها لها ولكن شي مره كيتغنوا كيشدوا الضد خصهم بجوج كيسخوا لهم راسهم على وحده. ديت ان باك اب او كاو تلفوا السكاتات ما نوحلش ونلقى سكاتات باسكو ال سون سوبر كومبليكي فيما يتعلق بلور شوا د السكاتات. ان ايكرون توتال من عند فيشي اس بي اف 50 فاصون ما كناخذش اقل من 50. Ça, j'ai pris la même chose pour les enfants. هذا format brume. Je suis fatiguée. Format brume anti-sable, pareil. SPF 50 plus. وآخر حاجة خديت ان écran insecte على ود لي موستيك. هذا كيترش غير على البلايص اللي كيبقاو هكا باينين. Et normalement efficace
6 ديال السوايع اي ابارتير دو 24 موا. دارت لي جوج ولا ثلاثه من هاد ليكرون توتال ديال او سيران. سي سكو جي على ميزون كيعجبني بزاف بزاف. زونين للصاك سي براتيك شي نهار الا خرجت ناسيه وما يكون عندي في الصاك صا. On n'arrive plus à garder les choses en main. Je suis fatiguée. هاد الفيديو ما عرفتهاش فين غادي تكون واصله. جو بونس كو الى حدود ساعه غادي تكون بدات كطوال ديجا. جو بونس كو غادي نبغي نقطعها هنايا باش ما تجيش فيديو طويله بزاف وممله ونكملوا لا سويت ديال الاستعدادات باش نقادوا لي فاليز ونسدوا كل شيء في الفيديو الجاي ان شاء الله. دونك خليتكم على خير. نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم وجاتكم مفيده. هاد الاستعدادات كاملين للناس اللي عاد غادي يسافروا يقدروا يعاونوكم والناس اللي ما غاديش يسافروا خدامين او لا pour n'importe quelle raison. Bah écoutez, قلبي معاكم parce que je sais ce que c'est. Je vous embrasse très fort. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نجمعوا الموبايل. تهلاو لي فراسكم. خليتكم على خير. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. كونوا في الموعد. الا ما اشتركتوش اشتركوا ضغطوا على الزر ديال الاشتراك وضغطوا على الزر ديال الجرس وخليوا لي بلان لايك دي كومونتير. كنقراكم كنجاوب في حدود المستطاع. جي دو ريبوندر ان ماكسيموم. كنبغيكم بزاف. vous embrasse très fort. تهلاو فراسكم.